السيد مسكين بقى غير كيتفلت من الموقف، ما بغاش يعطيها النمرة واخا هي بقات كتزن عليه زن زن زن، وفي الاخير عطاها غير الفيسبوك والانستغرام ديالو باش تفك منه. ولكن هي ما بغاتش تحشم وبقات لاصقه فيه بالهضره، وحتى عرضت عليه الزواج، واخا هو قال لها راك باقا صغيرة وانا كبير منك بزاف، ولكن هي قالت ليه لا عادي، السن ماشي مشكل، باغا تزوج بكوري وصافي. المغربي ديالنا كان باين فيه مخلوع ومحرج، كيحاول باي طريقه يسلك راسو، ولكن هي شاده فيه شد الشبه. كتبان في الفيديو بحال الا دارت النية تكمل الفيلم ديالها وما مسوقاش العادات والتقاليد ولا حتى شوية ديال الكرامة. المصيبة الكحله هي ان الفيديو تنشر في القناة ديال الكوري ومن بعد حيدوه، وحتى السيد دار اعتذار للمغاربة حيت فهم باللي هاد الفعلة خلات شي تصويره ماشي هي هذيك على بلادنا. هاد القصة فكرتنا بواحد الشاب ديال الصويره اللي حتى هو خرج في واحد الفيديو شحال هادي وهو كيتحرش بواحد السائحه اجنبية في البحر وكيبوس ليها في يدها بلا خاطرها، وحتى هو كلا عصا ديال الانتقادات من الناس.